بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هذه الآيات هي افتتاح سورة المؤمنون، وقد افتتحها الله تبارك وتعالى بهذا الافتتاح العظيم بإعلانه سبحانه وتعالى فلاح المؤمنين، قال: قد أفلح المؤمنون. وهذا الإعلان إعلان من الله تبارك وتعالى وإخبار للعالمين، وفلاحهم هو ما ذكره الله تبارك وتعالى هنا، أنهم أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، جنة الرب تبارك وتعالى، والتي يحيون فيها حياة أبدية بلا انقطاع. أعظم المنى ونهاية المقاصد، فهي أعظم الخير، وقد أنجاهم الله تبارك وتعالى من أعظم الشرور من النار. وصف الله تبارك وتعالى هؤلاء المؤمنين، قال: الذين هم في صلاتهم خاشعون. أول وصف لهم أنهم خاشعون في صلاتهم، خشوعهم سكونهم، خشوع القلب وخشوع الجوارح. والذين هم عن اللغو معرضون، الذي لا يفيد، عن كل ما يفيد من الكلام الذي لا يفيد معرضون عنه، فهم جادون. والذين هم للزكاة فاعلون، الزكاة بمعناها الخاص، وهو إخراج جزء من المال طهرة له وطهرة لنفوس أصحابه. والزكاة هو الدين كله، لأن الدين الذي بعث به النبي كله زكاة النفس، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فهم أهل عفة، وفروجهم في كشفها والاستمتاع بها لا يستمتعون إلا بأزواجهم التي أحل الله تبارك وتعالى، وملك اليمين وهي الإماء. والإماء في الإسلام له ضوابطه وله شروطه وله أحكامه. قال جل وعلا: فمن ابتغى وراء ذلك، وراء الزوجة وملك اليمين، فأولئك هم العادون المعتدون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، أماناتهم مع الخلق وأماناتهم مع الخالق سبحانه وتعالى. أمانة الخالق، فإن الله تبارك وتعالى كل ما أمر الله تبارك وتعالى به فالعبد مؤتمن به، أمانة عنده لا بد أن يقوم بها، كما تمنه الله تبارك وتعالى: إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وعهدهم، عهودهم كذلك مع الله تبارك وتعالى، وعهودهم مع الخلق. أمر الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين بأن يحافظوا على عهدهم معه سبحانه وتعالى، وعلى عهودهم التي يعقدونها بعضهم مع بعض. حتى كذلك ما يعقده المسلم مع الكافر أمر أنه عند العهد أن يوفي بما عاهد عليه. راعون، مراعون لهذه العهود. والذين هم على صلاتهم يحافظون. ختم الله تبارك وتعالى هذه الصفات بمثل ما بدأها بالصلاة خشوعا، وهنا بالصلاة محافظة. ولا يكون العبد محافظا على الصلاة إلا إذا أوقعها في وقتها بشرائطها وبأركانها. المواصفات التي جاءت لهذه الصلاة أوقعها على هذا النحو، يكون قد حافظ على صلاته. والذين هم على صلواتهم يحافظون.
قال جل وعلا أولئك، بالإشارة بالبعيد تعظيما لهم ورفعة لشأنهم، هم الوارثون. الوراثة في الأرض في الدنيا هي أن ينال الإنسان مالا كان لغيره فيقع في ملكه، فيرث الإنسان عن مثلا عن آبائه أو إخوانه أو يعني أرحامه، الوراثة بسبب من أسباب الإرث، وهو وقوع المال في ملك الإنسان بعد أن يموت له ميت ممن يرثه. هذا ورثه يعني ناله ووقع في ملكه بعد وفاته. وهذا الوقوع، وقوع المال وتحول المال من الميت إلى الحي، ورث الحي له، هو أعظم أنواع الانتقال للملك. فإن الملك ينتقل بوسائل كثيرة، ينتقل بالبيع، الإنسان يشتري فينتقل الملك من البائع إلى المشتري، بالهبة، بالصدقة، بالعطية. لكن أعظم انتقال وثبوت للملك من يد إلى يد هو الميراث. هذا أعظم شيء، ولذلك قالوا الميراث يقع في ملك الإنسان بغير إرادته، حتى بإرادته بدون إرادته لا يقع في ملكه خلاص. إذا مات الميت فإنه ينتقل المال إلى ديت، ولو لم يرد يعني المنتقل إليه المال خلاص أصبح يعني خلاص ثابت في ملكه. هؤلاء المؤمنون يرثون الجنة، لا شك أن وراثتهم وأخذهم للجنة ليس عن أحد يعني كان يملكها قبلهم ثم ملكهم الله تبارك وتعالى إياها، وإنما هي خلق الرب وعطاؤه سبحانه وتعالى وإنعامه وإكباره ونزله الذي أعده سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين وملكهم الله إياه. هذا التمليك، تمليك الله تبارك وتعالى للجنة لعباده المؤمنين، سمي وراثة لأن هذا أعظم أنواع انتقال الملك، كأنهم ورثوها يعني خلاص انتقلت إلى ملكهم وأصبحت ثابتة مستقر. فهذا ملكهم الذي ملكهم الله تبارك وتعالى إياه، أولئك هم الوارثون. قال بعض أهل العلم كذلك إن من معنى الوراثة أن لكل من خلقه الله تبارك وتعالى من البشر فإن الله تبارك وتعالى يجعل له مكان في الجنة مكان في النار، فإذا كفر خسر مكانه في الجنة، وإذا خسر مكانه في الجنة فإن الله تبارك وتعالى يحوله لعباده المؤمنين فيرثون، يأخذون، يملكهم الله تبارك وتعالى ما كان لهم في الجنة مما خلقه سبحانه وتعالى، ويملكهم الله تبارك وتعالى ملك من كان لو كان آمن كان أخذه، ولكنه لما ذهب إلى النار تحول ملكه يعني وما كان له في الجنة تحول إلى عباد الله المؤمنين. على كل حال الله تبارك وتعالى يخبر هنا بأن هؤلاء المؤمنين هم الوارثون، ثم قال الذين يرثون الفردوس. والفردوس وصفها النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث الصحيح: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، فإنه أعلى الجنة ووسطها وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. فوسط الجنة والفردوس، وهو أعلى يعني درجة من درجات الجنة، وليس فوقه بعد ذلك إلا عرش الرحمن سبحانه وتعالى، وأنهار الجنة التي تجري فيها كلها منابعها في الفردوس فهو أعلى. فهؤلاء الموصوفون بهذه الصفات المؤمنون الذين اتصفوا بهذه الصفات العالية جدا. بعض هذه الصفات من الصفات المستحبة كقول الله تبارك وتعالى: والذين هم عن اللغو معرضون. فلما كانوا جمعوا هذه الصفات وجمعوا ما طلبه الله تبارك وتعالى من عباده من الأمور الواجبة، فالمحافظة على الصلاة أمر واجب، وكذلك حفظ الفرج أمر واجب، وكذلك جمعوا الصفات المستحبة من أنهم عن اللغو معرضون وقد انشغلوا. معنى أنهم عن اللغو معرضون أنهم ليسوا مشغولين في حياتهم إلا بما ينفعهم في دينهم ودنياهم، فلذلك نالوا هذه الدرجة العالية من درجات الجنة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وعباده المؤمنين منها.
وأن يدخلنا ويسلكنا سبحانه وتعالى معه. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. والفردوس جنة الله تبارك وتعالى التي وصفها الله تبارك وتعالى لنا وصفا تفصيليا في الكتاب، وصف أرضها وأشجارها وثمارها وأنهارها وحورها وقصورها ودورها ونمارقها وأثاثها. قال على سرر موضونة، يعني منسوجة من الذهب، متكئين عليها متقابلين، وفرح أهلها ونعيمهم وحديثهم وفرحتهم وحبهم العظيم لهذه الجنة وبقاؤهم فيها، حب البقاء فيها ديت لا يبغون عنها حولا، لا يبغون عنها حولا، لا يريدون أن يتحولوا من هذه الجنة لما يحبوها، لما أحبوها من كل قلوبهم. فهذه الدار التي خلصها الله تبارك وتعالى من كل الشرور، لم يجعل فيها شر قط ولا أدنى شر، لا تسمع فيها لاغية. فاللغو وأي كلام فارغ لا معنى له هذا يعني أدنى الشرور، وهذا منزه، الجنة منزهة عنه. وأما ما فوق ذلك من الشرور كالأمراض والأسقام والأوجاع والمشاغل والهموم والغموم كلها أزالها الله تبارك وتعالى عن أهل الجنة، فليس فيها شيء من هذا. ما فيها خصومة ولا يعني شحناء بين اثنين، ما في بغضاء بين اثنين وتشاحن هذا نفسه على هذا، فلا تحاسد فيها ولا تباغض ولا تدابر ولا ثم أهلها كلهم مبرؤون من كل عيب، فلا يبولون ولا يتقوطون ولا يمتخطون، ما يخرج منهم مخاط من أنوفهم، ولا يبصقون، رشحون مسك بس فقط، يعني ما يخرج من أجسادهم، إنما يرشحون عرق، وهذا العرق ينبع طيبا، رشحون مسك. لا تفنى ثيابهم ولا لا تبلى ثيابهم ولا يفنى شبابهم، شباب لا يبلى، شباب هو واحد، يبقون على سن واحدة، جسم واحد، هيئة واحدة، كلهم على صورة جميلة بديعة، ليس فيهم أعرج ولا أعمى ولا أعرج ولا كسيح ولا فيه علة من العلل، بل كلهم على خلق أبيهم آدم استواء، ولا هناك منغص من هذه المنغصات. فهؤلاء الذين يعلن الله تبارك وتعالى فلاحهم، قد أفلح المؤمنون. هذا الفلاح الحقيقي والنجح الحقيقي أن هؤلاء ورثوا الفردوس، وصلوا إلى هذا المكان الذي قد جمعت فيه كل الخيرات على هذا النحو. وفوق ذلك رضوان الله تبارك وتعالى، رضوان الله الذي هو أعلى من كل يعني هذه المتع الحسية والمعنوية. أعظم معنى يتمتعون به أنهم يحسون رضوان الله تبارك وتعالى. يقول لهم الله تبارك وتعالى عندما يقول لهم يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقول ربي وماذا نريد؟ قد أدخلتنا الجنة وأعطيتنا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فيقول لهم الله تبارك وتعالى أحلل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. فأن يحل عليهم رضوان الله تبارك وتعالى ويشعرون ويؤمنون ويحسون بأن الله تبارك وتعالى لا يسخط عليهم بعد ذلك أبدا، وليس هناك مجال لأن يحصل منهم شيء يسخط الرب تبارك وتعالى وأنهم مبرؤون من هذا، فهذا أمر هو يفوق الوصف، هذا أعلى وأكمل من كل ما أعطوه في هذه الجنة. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. بعد هذه المقدمة العظيمة لهذه السورة شرع الله تبارك وتعالى يذكر الإنسان بخلقه وتكليفه، ثم ذكر الله تبارك وتعالى بعد ذلك في السورة نماذج من الأمم التي كذبت رسلها وكيف كان مآلها ونهايتها، ثم بيان لدعوة الله تبارك وتعالى عباده، ما الذي يدعو إليه عباده، ثم مناقشة هؤلاء المكذبين في يعني عقائدهم الباطلة التي يعني اعتقدوها من جعلهم إله لهم مع الله تبارك وتعالى، واستهزائهم بعد ذلك بالرسل. ثم بعد ذلك في آخر السورة يختمها الله تبارك وتعالى بختام عظيم جدا مؤثر،
من كلامه هو سبحانه وتعالى إلى أهل النار. من أعظم الأمور تأثيرا في النفوس عندما يخاطب الله تبارك وتعالى بعد ذلك أهل النار فيقول لهم الله تبارك وتعالى عندما يستغيثون به ويقول ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. ثم يقول لهم الله قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين. هذا الذي من أجله الدنيا التي من أجلها يعني التي أحبوها من أجلها رفضوا كلام الرسل وكذبوه وردوه. قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا سدى لا تؤمرون ولا تنهون وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون قل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يختمها الله تبارك وتعالى بهذا الختام العظيم وبيان القضية عنده والأساس عنده أنه هذا حكمه سبحانه وتعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. سيحاسب على هذه الجريمة عند من؟ عند ربه الذي خلق. إنه لا يفلح الكافر، الكافر لا يفلح. كما بدأ الله تبارك وتعالى السورة هنا بفلاح المؤمنين، إعلام فلاح المؤمنين، قد أفلح المؤمنون، فإنه ختمها ببيان أن الكافر لا يفلح، إنه لا يفلح الكافرون. ثم توجيه وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فالله سبحانه وتعالى شرع بعد هذه المقدمة التي أعلن فيها فلاح المؤمنين، وصف هؤلاء المؤمنين ونوع فلاحهم، وهو أنه هم الذين يرثون الفردوس. بل شرع سبحانه وتعالى يبين لعباده بداية خلقهم وكيف خلقهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا الإنسان، هذا جنس الإنسان، من سلالة من طين، أبوه أصل الإنسان وهو آدم عليه السلام، خلقه الله من سلالة من طين، من طين هذه الأرض التي نعيش عليها. من سلالة يعني من مجموعة من طين الأرض سلت منها، يعني أخذت منها. وقد جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى لما أراد خلق آدم أرسل جبريل إلى الأرض أن يأتي له من ترابها من طين، فأخذ من سهلها وحزنها، يعني استل من كل أنواع التربة والأرض الموجودة، أمور من الحزن اللي هو المرتفعات، وأمور من السهل، من سهلها وحزنها ومجموعة ألوان تربتها. وأن هذا خمر في السماء كما قال جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. حمأ الطين الذي له مسنون، له رائحة، ومسنون وصلصال له صوت بعد ذلك، يصير عندما ييبس يخرج صوتا عند الدق عليه. صور الله تبارك وتعالى آدم وخلق آدم على هذا النحو، والله تبارك وتعالى خلقه بيديه سبحانه وتعالى، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى عندما يقول لإبليس: ما منعك ألا تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين. خلق الله تبارك وتعالى آدم من طين هذه الأرض، ونفخ فيه سبحانه وتعالى من روحه فكان بشرا سويا، وخلقه في السماء.
قال ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. والله سمى الإنسان جنس الإنسان، هذا أبوهم الذي خلقه الله من الطين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. سائر ذرية هذا الإنسان خلقه الله من نطفة في قرار مكين. نطفة اللي هي نقطة المني التي يفرزها الرجل، في قرار مكين. القرار مكان المستقر، مكين ممكن، وهو رحم المرأة. فإن الله تبارك وتعالى جعل مستقر النطفة في محتوى تستقر فيه هذه النطفة، وهي نطفة يعني كقطرة الماء، كالنخامة أو البصاقة. لا يعني لا استقرار لها، ليست شيئا ثابتا. فالله تبارك وتعالى جعل هناك هذا القرار المكين الذي يحتضنها وهو الرحم. والله جعله مكين يعني في مكان ممكن. فإن الله تبارك وتعالى قد أحاط الرحم بعظام الحوض التي يقول الأطباء الآن إنها أقسى عظام موجودة في الجسد هي عظام الحوض، فمكنه الله تبارك وتعالى مكن، فأصبح مثل العش الهادئ الذي مكن بهذه العظام حوله على هذا النحو ليكون خلق الإنسان في هذا المكان. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة. يبين الله تبارك وتعالى كيف أن هذه النطفة التي هي بذرة الخلق هذه كيف طورها الله تبارك وتعالى من طور إلى طور. علقة كالعلق، هذا علق الماء الذي تعلق عندما تتلقح بويضة الأنثى بهذه النطفة بالحيوان الذكري، فإنها تجمع خلية ثم إنها بعد ذلك تعلق في الرحم. والعلوق هو أنها تنغرس في الرحم وتعلق فيه حتى لا تسقط وتخرج مع ما يخرج من الرحم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. هذه العلقة بعد ذلك تتكاثر وتصبح قطعة من اللحم قدر ما يمضغه الماضغ. مضغة سميت مضغة لأنها كقطعة اللحم التي يمضغها الماضغ. وكذلك في التعبير على أنها مضغة، هي بالفعل صورة المضغة لأنها تكون بغير يعني غير مستوية، ليست مستديرة أو مستطيلة وإنما تكون يعني كما لها أهداب وأطراف كأشكال المضغة التي يعني يمضغها الماضغ. فخلقنا المضغة عظاما. من هذه المضغة بعد ذلك يخلق فيها العظام وتبدأ تظهر أطراف يعني الإنسان هذا المخلوق. فكسونا العظام لحما. ثم إن هذه الأطراف عندما يخرج لهذا الجنين عمود الفقري في الظهر، ويخرج اليدين والرجلين وجمجمة الرأس، العظام، يكسو الله تبارك وتعالى هذه العظام في هذه الأثناء باللحم. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. أنشأناه بعد ذلك خلقا آخر مصور، طفل مكتمل يتصور في أكمل صورة اللي هي صورة الإنسان، وينفخ فيه الروح عند بداية هذا الخلق كما جاء في الحديث: إذا مر على النطفة 42 ليلة أتاها ملك فقال: أي ربي، ما رزقه، ما عمله، ما أجله، شقي أو سعيد، ذكر أو أنثى. تكتب مقاديره عند هذا الوقت، وينفخ فيها الروح. ينفخ فيها الروح عند هذا، وينشئ الله تبارك وتعالى هذا الخلق الذي كان يعني بغير صورة، بغير مضغة، قطعة لحم غير متناسقة في يعني أطرافها وأشكالها، إذا بالله تبارك وتعالى ينشئها خلق آخر تمام، غير الخلق السابق، غير يعني صورة النطفة وصورة العلقة وصورة المضغة، فإذا بها تنشأ طفل آخر، تنشأ يشق الله تبارك وتعالى العيون، ويوجد الأنف، يوجد الفم، شق الفم، الأذنين، ينشأ خلق آخر اللي هو يعني أفضل تقويم، كما قال جل وعلا: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لا أكمل
من صورة الإنسان في كل المخلوقات الموجودة. كل المخلوقات الموجودة على هذه الأرض لا شك أن أكملها وأعلاها وأنسبها هو الإنسان الذي جعله الله بشر، يعني ليس مغطى بالشعر والوبر والصوف كبقية الحيوانات، ولا يسير على أربع مثلها، ولا بريش كبقية الطير، وإنما جعله بشر تظهر بشرته، وجعله متناسق يسير على رجلين على هذا النحو. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم أنشأناه، الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، كل هذا فعل الرب، خلقا آخر. ثم قال جل وعلا: فتبارك الله أحسن الخالقين. تبارك الله، عظم خيره، عظمت بركته سبحانه وتعالى وإحسانه، أن تفضل على الإنسان، أن خلقه من هذه المواد يعني المهينة، ثم رقاه إلى أن ينشئه هذه النشأة ويعطيه هذه القوة والإدراكات، العقل المدرك، البصر النافذ، السمع الذي يسمع به، القلب الذي يعقل به. هذا أمر عظيم جدا، والقدرات العظيمة بعد ذلك، خلق آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين، أن خلق بداية من الطين، ثم سيرا في النطفة إلى كذا، إلى أن يتحول هذا الخلق بعد ذلك الذي كانت بدايته من الطين، ثم في آدم، وأصبح آدم الكامل في خلقه وأوصافه، ثم سائر الإنسان من النطفة المهينة من ماء المهين إلى أن يصبح إنسان في صفاته وشكله وقدراته. لا شك هذا نقلة بعيدة جدا، لا يقدر على هذا الخلق إلا الله سبحانه وتعالى. فتبارك الله أحسن الخالقين. الخلق هو التقدير، يسمى، ممكن الإنسان يعني يقول أنا خلقت حقيبة أو خلقت جرة أو خلقت كذا، فالخلق هو التقدير. والإنسان يخلق من هذه الجمادات، يخرج أشياء من هذه الأشياء، يخلق ثوب، يخلق كذا من الطين، من القماش، من غيره. لكن الرب تبارك وتعالى أحسن الخالقين، إذ يخلق خلق من هذا الأمر الذي يعني هو على هذه الصفة، من الطين يصبح الإنسان. فهذا نقلة بعيدة جدا، لا يمكن أن يخلق كهذا الخلق إلا الرب سبحانه وتعالى، فالله خالق كل شيء سبحانه وتعالى. فتبارك الله أحسن الخالق. ثم ذكر الله تبارك وتعالى الإنسان بعد أن ذكره بخلقه ونشأته على هذا النحو، قال: ثم إنكم بعد ذلك لميتون. وهذا أمر يعلمه الجميع، فإن الجميع يعلمون، مؤمنهم وكافرهم، أن الموت هو نهاية كل حي. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ولكن هذا تذكير للجميع أن نهاية هذه الحياة هي الموت. ثم تذكير بعد ذلك: ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ثم إنكم أيها المخاطبون يوم القيامة تبعثون. وأتى الله تبارك وتعالى بهذا بصورة الخبر، ولا شك أن الخبر هذا يحمل دليله. دليل هذا هو أن الذي خلق، أي إنسان عنده عقل وفكر يعلم أن الذي خلقه طور خلقه من هذه النطفة إلى أن أصبح إنسان، وقدر عليه أن يميته، يستطيع أن يعيده سبحانه وتعالى. فيكفي الخبر في هذا لمن يعلم. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، إخبار من الله تبارك وتعالى، ولا شك أن هذا حق وصدق ولا بد أن يكون. ثم ذكر الله تبارك وتعالى هذا الإنسان بعظيم خلقه سبحانه وتعالى في من حوله، فقال: ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. ولقد خلقنا، الرب الإله الذي لا إله إلا هو الخالق سبحانه وتعالى، فوقكم أيها الناس 7 طرائق سماوات. سمى الله طرائق لأنها مبسوطة تغطي يعني هذا الخلق فوقه، كما قال تبارك وتعالى: وبنينا فوقكم 7 شدادا. 7 سماوات شدها الله تبارك وتعالى وقواها ومتنها، وقال: فارجع البصر هل ترى من فطور، في تشقق، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ثم قال جل وعلا: وما كنا عن الخلق غافلين، أنه خلق هذه ال7 سماوات وهو سبحانه وتعالى ليس بغافل عن الخلق. فمع ارتفاع هذه السماوات العلى والله تبارك وتعالى فوق ذلك، إلا أن هذا الخلق الموجود على هذه الأرض
الله تبارك وتعالى ليس بغافل عنه، بل يعلم كل ذرة، كل صغير وكبير من أعمال خلقه يعلمها الله تبارك وتعالى، فهو العليم بكل شؤون خلقه. نقف عند هذا إن شاء الله ونكمل في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.